السلام عليكم خويا. الاعلام مازال مستعمر. اعلام بن علي يصور فينا انه نحن نعيشوا في كهوف. شبيه اعلام بن علي؟ هاتي اعلام بن علي قناة 7 عرفتها ولا؟ ها شبيه هادي قناة 7 ريتها؟ هادي فضحتنا في العالم. يودي راهي كلها معارضة. شبيه المعارضة يا اخي؟ ماهيش عبياد هيا. يودي المعارضة متفاهمين فيها عبياد، اما خويا ما يحبوش على مصلحة البلاد. عليها انت منين تعرف اللي هي مصلحة البلاد غادي؟ تفهم انت خير منهم؟ يا خويا اختنا من الاعلام. القضاء ريت القضاء. شبيه القضاء؟ يا ودي القضاء ريت القضاء. سيب عماد ترابلسي، رجع جزء من فلوس صخر. شكون اخر؟ الاخر هذاك اللي عنده الحصن شيبوب رجع فلوس. يا معاهم خويا، رجال تكسب والطحانة تحسب. خويا قضاء قال كلمتك هاو تسكر فمك. يا دي قضاء بن علي يا ولدي. هذوما ريتهم، هذوما القضاة يخدموا عند صخر. يخدموا. انا سخينا بطالة توا، بقى كان بطالة يا تقول كيفاش كان يخدموا، تقول كيفاش يا ولا حويل يا ربي. باهي اختانا من هذا كل. هاي الحاكم والجيش اللي قتلوا العباد، هاي شبيه يا ودي؟ حاكم والجيش اللي قتلوا العباد هذوكم تو مازالوا مسايبين، وانت علاش تشد فيهم ساعة؟ يا ودي قتلوا العباد، ما تفهمش انت؟ قتلوا العباد، وعليه قتلوهم العباد؟ يا ودي قتلوا العباد في الثورة وكل كان اما الثورة. يا ولا حالة حرف متاع ودني. هادي الثورة التونسية من 17 ل 14 جانفي، مهرجان هذا. يا دي ثورة شعب، حلقة المراكز وكل كان في باليش. هادي ذوك مازالوا تو برا، راهو عباد قتلت العباد فهمتني، واليوم مازالوا ما تشدوش الحبس. شكونهم هم؟ يا دي البوليسية. البوليسية ما شدوش الحبس يا خويا. هكا هي وريو فيهم في برنامج حالة الطوارئ، الناس تخدم على رواحها جاوها بيها عليها تشدو فيها. تحب البلاد بمسخة يا عدو الله، يا عدو البلاد. بيه يا يفك علينا، فك علينا. عائلات شهداء اللي ضربوا اللي جرحوا مازالوا ما خذاو حتى فرنك. عليه خويا هما خدموا باش ياخذوا. يا ودي ولادهم خرجوا في الثورة فهمتني، ولا حلوا زورها للكرتوش ودافعوا على البلاد وغيمتك القناصة وكل كان. اما قناصة يا دي قناصة اللي ضربوا الناس وقتلوهم، شبيك حما تو؟ يا ما قناصة يا خويا، في باليش قناصة إشاعة يا ولدي، ما ثماش من يا دي ما العباد باش تضربت. نعرف عليهم في سباق بسكليتات بالكش. ابحث معانا اش ما زلت تحكي انت تو. بيها يختانا من هذا كله، يختانا الفقر. شبيه الفقر يا ودي؟ الفقر ريتو الفقر كلي الدنيا كلها كان. عبيد راهي عايشة تحت الصفر، عايشة فيكي ولا معاهم خويا. يا ودي كيفاش لا معاهم يا اخي؟ ماهوش تونسي هذاك تحكي لي لا معاهم هذي. اسمع خويا زولي، انا شو نقول؟ انا راني شيخ ومريك الفراشي وجوي النعناعي وساكن في دار ومن عارف في باليش بالثورة، ما بالي بشي خويا. خلي الشيخ في راسي وسيبني هيك. هو الشعب التونسي كله طلع عم بالنا سيدي. سلام.